Aujourd'hui, dans cet exercice, on va étudier le cas de résultat déficitaire. في هذا التمرين الثالث غادي ندرسو الحالة ملي كتكون عندنا الريزولتا بيرت ولا ديفيسيتير، يعني ملي كتخرج لينا بالموان سالبة. لو كا دون ريزولتا ديفيسيتير كيكون عندنا التوتال ديال لاكتيف اصغر من التوتال ديال الباسيف. هنا في هذه الحالة كتكون عندنا الريزولتا اي بيرت يعني خسارة. ملي كيكون عندنا توتال يعني المجموع ديال لاكتيف اصغر من المجموع ديال الباسيف كتكون عندنا في هذه الحالة الريزولتا بيرت. هاد le perte est enregistré au passif dans les capitaux propres avec un signe de moins. هاد الخسارة يعني هاد الريزولتا اللي كتخرج لينا بالموان يعني كتكون هي عبارة عن خسارة كنسجلوها في لو بيلون في لو باسيف في لي كابيتو بروبر. لي كابيتو بروبر كاينين في البلان كونطابل في لا كلاس 1. البيلون كيكون عندنا على هاد الشكل. الريزولتا قلنا فين كنسجلوها في لو كابيتو بروبر. دائما الريزولتا ما كتكونش عندنا في لو ديبي ديال لاني، كتكون عندنا في لو 31/12. ناخذوا هاد l'exercice. Au 1er janvier N, les éléments du bilan de l'entreprise BB3 sont les suivants. عندنا construction 500,000, mobilier de bureau 120,000, matériel de transport 80,000, marchandises 600,000, la banque 100,000, capital 800,000, empreinte 420,000, dette fournisseur 180,000 درهم. الكيستيون اللي عطانا في هذا التمرين établir le bilan de départ de BB3 au 1er janvier N. خاصنا نصايبو البيلون ديال الديبار يعني ديال لو 1er جانفي. اول حاجه كنقوموا بها كنحددوا لي ressources ولي زومبلوا. كنحددوا لي ressources ولي زومبلوا. لي زومبلوا في هذه الحاله عندنا construction, mobilier de bureau, matériel de transport, marchandises, la banque. هادو هما لي زومبلوا اللي عندنا في هذا ليكزيرسيس. بالنسبه لي ressources عندنا الكابيتال, l'empreinte et dette fournisseur. كنمشيو للبيلون كنحطو لي زومبلوا في لاكتيف ولي ressources في الباسيف. هما هادو دوك اللي عطاونا في التمرين كنحطو لي زومبلوا في لاكتيف ولي ressources في الباسيف. بحال هكا كيكون عندنا لو بيلون ديال ديبار ديال 1er جانفي. نمروا الان للحاله ملي كيكون عندنا في اخر العام يعني في لو 31/12 N. Pour la même entreprise BB3, on suppose que le 31/12 N, la situation était la suivante. عندنا construction 400,000, mobilier de bureau 100,000, matériel de transport 50,000, marchandises 500,000, la banque 150,000, capital 800,000, empreinte 450,000, fournisseur 150,000. question اللي عطانا هو établir le bilan de l'entreprise BB3 au 31/12 N. يعني خصنا نصايبوا لو بيلون ديال لو 31/12 يعني 31 في شهر 12. هذيك N يعني العام N اني. تقدروا نتوما ديروا فيها 2020 2019 2018 غير في ليكزيرسيس بعض المرات كيعطيك ديك N يعني في اي عام. انا بغيت نوريكم بصفه عامه ماشي بالضروره تعرفوا اين سنه، المهم بصفه عامه. المهم خصكم تعرفوا كيفاش تصايبوا تمرين الا كانت عندكم الريزولتا ديفيسيتير. البيلون كيعطي لنا على هاد الحاله هادي كنديروا لي ressources ديالنا في بلاصتهم وكنديروا لي زومبلوا في لاكتيف. لي ressources في الباسيف ولي زومبلوا في لاكتيف. كتعطينا construction, mobilier de bureau, matériel de transport, marchandises et la banque في l'actif, le capital, l'empreinte et le fournisseur في الباسيف. ولكن خاصتنا الريزولتا ولا درنا التوتال ديال لاكتيف كيعطينا 1,200,000 ولكن الا درنا التوتال ديال الباسيف كيعطينا 1,400,000. وهذا الشيء غلط لانه خص يتحقق عندنا الشرط الاساسي اللي هو ان التوتال ديال لاكتيف خص يساوي لينا التوتال ديال الباسيف. التوتال ديال لاكتيف خص يساوي التوتال ديال الباسيف. الوغ كيفاش غادي نحددوا الريزولتا في هذه الحاله؟
الحاله الفايته كان عندنا لاكتيف هو اللي كبر من الباسيف، في هذه الحاله عندنا الباسيف هو اللي اكبر من لاكتيف. لو كالكول دو ريزولتا دو بيلون، عندنا خصنا المبدا الاساسي ديالنا هو التوتال ديال لاكتيف كيساوي التوتال ديال الباسيف. عندنا التوتال ديال لاكتيف افون ريزولتا، يعني قبل ما نحسبوا الريزولتا هو 1,200,000، والتوتال ديال الباسيف افون لو ريزولتا هو 1,400,000 درهم. الوغ كنلاحظوا بان التوتال ديال لاكتيف اصغر من التوتال ديال الباسيف، او التوتال ديال الباسيف اكبر من التوتال ديال الاكتيف. اون كونستات كو لو توتال داكتيف يعني عندنا هنايا موان اقل من التوتال ديال الباسيف. الريزولتا، القاعده الاساسيه ديال الريزولتا سواء كان التوتال ديال الاكتيف هو اللي كتر ولا التوتال ديال الباسيف هو اللي اكبر اولا بحال دائما الريزولتا توتال داكتيف موان توتال دو باسيف، توتال داكتيف موان توتال دو باسيف. في هذه الحاله الريزولتا 1,200,000 ناقص 1,400,000 يعني الاكتيف ناقص الباسيف كتعطينا ناقص 200,000 درهم، ناقص 200,000 درهم. في هذه الحاله عندنا بيرت يعني خساره. في هذه الحاله cette perte doit être enregistrée au haut de passif avec un signe de moins. في هذه الحاله هذه الخساره غادي تسجل عندنا في الباسيف يعني في الاعلى في البلاصه ديال كابيتو بروبر مع علامه ناقص يعني اللي كتعبر لينا على بيرت. كيكون عندنا البيلون على هذا الشكل، كتلاحظوا بان عندنا ناقص 200,000 ريزولتا ناقص 200,000، ديك النتيجه اللي كانت خرجت لينا. وكنلاحظوا بان ملي درنا ناقص 200,000 توتال ديال الباسيف كيساوي لنا توتال ديال الاكتيف. يعني في هذه الحاله عندنا التمرين صحيح. كنتمنى تكونوا فهمتوا هذا التمرين مزيان، حاولوا تعودوا ليه، ولا لقيتوا شي مشكل عاودوا ليه مع البراتيك بزاف. ملي غتعاودوا التمارين راه غادي تطيحوا على البيلون، غادي يجيكم من اسهل التمارين هما ديال البيلون. وفقكم الله، ولا تنسوا الاشتراك والضغط على الجرس ليصلكم كل جديد.